واش la famille ça va ou quoi؟ اليوم جبت لكم واحد la réaction ناري، ما كان غير الروينه، ما كان غير الروينه في هذا الراب en ce moment. La vérité، واخا بنادم يقدر يكون ضد ولا مع بوز، راه quand même هو اللي كيفيق un peu les rappeurs و ils se sont forcés باش يحطوا لينا des tracks. Donc là ملي شفنا كاين سموليكس جا ورد على عمي بوز، non عمي c'est غير على عمي الفرده، شنوف vraiment شنوف. ايوا ça fait plaisir، انا بعدا قلبي كيفرفر. Ça veut dire là اليوم غادي ندير واحد la réaction باينة غادي تكون حلوه. De toute façon سموليكس vous connaissez son travail، c'est toujours impeccable، ولكن là غادي نركزوا مع ال lyrics باش نشوفوا اشنو قال ليه وكيفاش رد عليه، parce que كان بوز كان il a piqué في داك ال track، قال ليه شايفين الروينه الكحله. Donc هو je pense peut-être que على قبل هادشي ناض ولا مهم ناض، donc ça fait plaisir. Bon غنحاول ما نحبس بزاف في الفيديو، نخليو des grandes parties وعاد نحبسو ونهضروا ونناقشوا les petits points. انا نتوما عارفين كندير des réactions ماشي des reviews، يعني كنعطيكم mon point de vue انا، يعني mes opinions، وانتوما vous complétez في les commentaires، تقولوا لي نتوما شنو فهمتوا، اللي بغيتو تكتبوها في les commentaires. انا كنعطيكم غير داكشي اللي انا فهمت et c'est tout. واحد الحاجة كنشوفو في la miniature و le titre سميتو اكسكاليبور. علاش اكسكاليبور؟ وحنا عارفين que اكسكاليبور هي واحد la légende ديال واحد السيف محشي في واحد dans une grande pierre في الجبل، وكاين غير واحد لي l'élu، غير واحد لي spécial يقدر يحيدها. وفهاديك القصة بزاف حاولوا ولكن تا واحد ما قدر الا واحد. دابا علاش اكسكاليبور في ال track؟ Donc غنسمعوا ال track وغادي نحاولوا نديروا un lien ما بين شنو غادي نسمعوا دابا وهاد اكسكاليبور. Là كنشوفو سمو ليكسكاليبور، كنشوفو هاداك السيف في الجبل، donc يمكن référence داك les covers ديال زاندا ولوسيفر دائما في الجبل، وكاين une soucoupe volante. Who is this guy coming here؟ Ça veut dire واقيلا راه تسمو ليكس alien راه جاي غيفرقع بنادم، c'est bon غيفرقع بنادم كامل، وحنا غنصدمو بوز غيتصدم وغيبكي مسكين وما غيبقاش يدير des sons. Voilà, on a compris le son. تقدروا تحبسوا la réaction من هنا، فهمنا ال track. سلام. Et la prod énervée. خوي خوي خوي، il arrive, laissez-lui de la place là, bougez. شكون اللي فاق؟ كان ناعس عاد دابا فايق. الدراري كيقلبوا على ال confort zone، ما باغيش يديروا مجهود وياخذوا ال contrôle، جبال مقود وانت كيرعدوك غير troll، حتى غير فرطاس وطايرز وباغي الطرون، كله تاريخو كيف قفزه عنصري، كنولي عنصري مع اللي باغي يولي عنصري، دور انت والعقاد ديالك بجوج تبوكلو، بحال دخلت في الساد زاك وربتي اوفات بلادي في التومي، راه واحد كيخرجوا الالبومات، بقى عندهم والو قريب يبيعوا الكارطونات، بقى عندهم ما يخسروا عايشين بالكارطونات، باش مهي صباح déprimé دابا كيغوات. Attendez attendez، كاين جوج حوايج سمعتهم là لي intéressantes. اول جملة قال لك ما كتخرجش من la zone de confort و كتكونترولي داكشي، ومن بعد قال بنادم كيخرج les albums وما بقى ليه والو يبيع في الكرتونات. Donc هنا انا ملي سمعت ديك الجملة الاولى في البداية je me suis dit يمكن كيقول زعما البوز que راك في la zone de confort ديالك وكتكونترولي بنادم، ولكن ملي قال من بعد que كاينين الدراري مقاتلين كيبيعوا الالبوم ولكن ما كيديروا والو بالموسيقى، يعني باقين حاسقين باقين مقاتلين مع الوقت. Donc là je pense راه غير كيدوي، ما كيدويش على بوز pour l'instant، راه كيدوي على كاين دراري، يعني tu attaques كتكلاشي بنادم وبنادم هو غير مقاتل مع الوقت، يعني اختار الناس اللي vraiment يستحقوا الكلاشات. C'est pas tu commences à clasher des petits اللي مساكين باقيين مقاتلين مع الوقت، واخا كتشوفوهم كيديروا ال views في يوتيوب ما كاين والو، t'as compris. Donc ça هادشي اللي فهمت من هاد la partie qui parle على الروابا اللي مقاتلين وما كاين والو tu vois. وهداك بوز كيكونترولي بنادم بحال بن télécommande كيتفرج في التلفزيون، كيتفرج في la société وكيبقى يتفرج. وبقى كيكلاشي. شرفلو دير pause ريحو شوف الراب دار ويكيبيديا ما نقولش عليه فوق. مسحب دوك الكتب اللي قريتي فيهم اللوكلو. عندك الكوف داكشي علاش بقيتي في بلاصتك ما فتيش العجبه ما عرفتيش شنو هو. سمعتو هاد le passage اللي magnifique. قال جوج حوايج. اولا قال لك مساحب بالكتوبه ديالك، زعما جمع لينا الكتوبه ديالك راه غير كتخربق علينا، يعني انت كتعيق علينا، كتكبر علينا، حقاش كتخرج لنا quelques sons un peu philosophiques، كدير راسك عميق حقاش قريتي genre جوج كتبه في حياتك وصاي راك عارف la philosophie ديال العالم. Du coup كتجي كتعيق علينا صاحبي، زعما جمع كتوبك وسير طيط. ومن بعد قال واحد الهضرة، قال لك كتبقى ما كتعتبش الباب الدار ولا واحد الحاجة، المهم ما كتعتبش دار، genre tu sors pas de chez toi. انا je pense que c'est lié مع هذيك الهضرة ملي قال لك في البديه zone de confort، يعني ça doit être lié à lui aussi. يعني هاد pause en fait هنا l'image que j'ai من هادشي اللي قال دابا، c'est كتشوف pause في المدينة ديالو très loin، واحد في الجبوله، ما كيخرج من sa zone de confort، كيبقى كيكلاشي في بنادم هو اصلا il sort pas de sa zone، ما عارفش كاع اش كاين في الحياة، وكتبقى تكلاشي في هذا في هذا في هذا. يعني stop، شكون انت زعما، tu vois، زعما شكون انت باش تبقى تدوي وانت اصلا t'as pas d'expérience، ما كتخرج ما كتدرج، يعني علاش كدوي وانت اصلا tu sors pas de ta zone. Donc tes livres là زعما كدير راسك عميق، garde-les pour toi وسير تنعس، سير تنعس وما تبقاش تكلاشي في بنادم. هادشي كامل اللي كنقول لكم دابا mon point de vue، نتوما je sais pas شنو فهمتوا من هادشي، انا هادشي اللي فهمت. كنلقى ضربت دير pause ريحو شوف الراب دار ويكيبيديا ما نقولش عليه فوق. مسحب دوك الكتب اللي قريتي فيهم اللوكلو. عندك الكوف داكشي علاش بقيتي في بلاصتك ما فتيش العجبه ما عرفتيش شنو هو. كنلقى شنو كاين في الوقت؟ قصرات تخبى مورا مايك هو داش كيصحابك كتخبع مورا المايك عرفتي شنو هو. كنلقى ضربت المشقة صارت تخبى مورا مايك هو داش كيصحابك. جميع عصاوي جني وجنقات ما كاينش في الراب المغربي كتصب كتعصر وكاينشوف ما كنحس بالمنافسه كيكوبيني غير الظل والمجال. علاش ما كنحس ب la compétition et tout. يعني هنا كيقول OK je te réponds، راه كنرد عليك، ولكن انا ما كنخافش منك، je sens pas la compétition معاك، يعني ما كيحس بواحد le danger de compétition معاه ولا. وصي عشراني كدر شحال هادشي كيجيني ساهل الصحايب تقول خشب بقيت بالمقموعه الصحايب ديري سي محدودة الصحايب حيت نتايا ماشي hip hop الصحايب. راك un peu sur le côté، راه مقموع وما عندكش داك ال charisme ديال ال hip hop. En plus déjà ملي كيطلع sur en fait ال qualité الوحيدة اللي عنده بوز هو الكتابة ديالو واعرة، و la majorité ملي كيسمع track ديالو راه كيبقى غير كيشوف وكيسمع وكيتصدم، كيقول واو الهضرة واعرة، ال philosophie واعرة، داكشي عميق، ولكن ما عندوش داك الكاريزما ديال hip hop. Déjà ملي كيطلع sur scène راه داكشي شوية مشوه، الله يا رب تسمح ليا على هاد الكلام ماشي كنتنمرو ولا، mais c'est la vérité، il a pas ديك la carrure ديال un hip-hopeur tu vois. Lui تشوفو تقول هذا كيدير du slam tu vois، ما عندوش charisme، le charisme ديال rappeur. درام شخفا بوز كون حطك في البصامي الا قلتك شي نهار ترطيح عف اش وبلا فلاش بعد عمري ما ربيت باش ابريسيني لطيفة احرار سكانيا مشارجه محيده بلايكا وعفطه جاية قاص. Non il est trop méchant، non جا بالقاصح اصاحبي، مالك اصاحبي سموليك سموليك صاحبي عمي، حتى انت غادي نبقى نعيط لك عمي. لا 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 عمي لا c'est صاف بيك مسكين. هاد بوز كل مرة ملي شي واحد كيجي كيبغي يكلاشيه اش كيديروا؟ كيخرجوا ليه هذاك ال dossier ملي دازو في واحد la compétition، في واحد l'émission، وغنى داك الشلحه ولا ما عرفتش اين لغة، بقى كيغني ليهم تما وكانوا ال jury وداك الشيء. المهم à chaque fois que غي شي واحد بغى يبغي attaquer غيخرج ليه هاد le dossier. Ça y est frère, passez à autre chose, c'est nul. C'est vrai que داكشي شوية مشوه، ولكن صافي نساو، الله يسامح الله يسامح. C'est vrai دار واحد الفضيحة داكشي شوية الشوهه، ولكن صافي الله يسامح نساو، افاسيو ديك l'historique. مسكين صراحة بقى فيا دابا بوز. سكانيا مشارجه محيده بلايكا وعفطه جاية قاصده قضية حامضه قضية حامضه زنده زنده. سكانيا مشارجه محيده بلايكا وعفطه جاية قاصده قضية حامضه زنده زنده. قضية حامضه زنده زنده فرتك فرتك. احسن refrain سمعناه هاد العام. يا ربي السلامه، هاد سمول non خطير. سمعتو ولا؟ فرتك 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 الزمر كامل زعما ولا كيفاش؟ يا ربي السلامه، يا ربي ça fait plaisir، نقول ça fait plaisir تسمع هادشي. حنا كيعجبنا الحرب والمشاكل، le public اللي هادشي اللي كيعجبو، الكلاشات والروينه الكحله وداك الشيء. حشوم علينا والله. سكانيا مشارجة محيدة مايكا وهابطة جاية قاصدة قضية حامضة ساندة ساندة أرى المادة مادة. فرش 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 اللي نطولو نقصرو كراعي اللي غدا ما اللي تغنقصو هذا مالو شنو قصتو انا كيبان ليا راه شوية الصو قلت المورف. قال لك هذا تصر c'est la vérité تصر، mais c'est vrai à chaque fois كيجي هذاك بوز كيبقى غير كيكلاشي في بنادم، كيبقى كيكلاشي. ولكن دابا هاد الروابا كاملين كيجيو كينوضو كيبقاو كيكلاشيو فيه، ولكن هما عاجبينهم الحال. علاش؟ ils adorent parce que هو هادي غير سبب باش كلشي ينوض يبقى كيكلاشي في هذا في du coup y a le buzz، y a les vues، y a l'argent، voilà كلشي، كل واحد، tout le monde est content، voilà tout le monde est content. Donc aussi كنشوف في les commentaires les gens كيشدوا هاد المواضيع trop au sérieux. الخوت راه غير موسيقى، غير موسيقى، هما اصلا كيضحكوا علينا حنا، on est là on leur fait des vues et tout، arrêtez de prendre au sérieux. هذا c'est غير un jeu، هما اصلا ils ont même pas de y a pas vraiment de bataille، راه هذا c'est de l'art، c'est un jeu وصافي. Non parce que انا كاينين aussi sont tellement fans ديال بوز ما بقى والو يبقاو يعبدوه، راه c'est trop، راه calmez le jeu. ودابا هاد le rappeur راه بدا كيتصر، تشوف. اللي نطولو نقصرو كراعي اللي غدا ما اللي تغنقصو هذا مالو شنو قصتو انا كيبان ليا راه شوية الصو قلت المورفو كلشي لا سطرو كنبغي تحلي كيقيد المورفو الى سطرو، يعني باه زعما وسطرو. والله ملي كنشوف كنتفكر سطر بقالك شوية عندي حارود طلع فوق السطح قليل لا نقدر نتفق معاك شي حوايج انا ما عنديش ملي كانفلونسي وخايب انا كنفضل الاستوديو بلاص كي شي دارجه وما ضحايا بداش اللي عايشين فيه اللي خرج منك اللي باقي غارق وسط الخيل. شنو اللي عفط عليه وسطرو. والله ملي كنشوف كنتفكر سطر بقالك شوية عندي حارود طلع فوق السطح قليل لا نقدر نتفق معاك شي حوايج انا ما عنديش ملي كانفلونسي وخايب انا كنفضل الاستوديو بلاص كي شي دارجه وما قالك ça va كنتفاهم معاك، y a des points نقدروا نناقشوهم، يعني تفهم. هاد سموليكس عزيز علينا، علاش؟ parce que ما راهش مكبر، tu كيكلاشي فيك ولكن كيقول لك OK كاين des points ري انا متفق معاك، tu ça fait plaisir. C'est vrai que ملي دويتو على هادي على هاد le sujet انا متفق معاك، ولكن arrête de nous clasher صاحبي، arrête de nous clasher. ما نخافوش زعما، ما نخافوش، ما كانش علينا الله ولا كيفاش. حيا بداش اللي عايشين فيه اللي خرج منك اللي باقي غارق وسط الخيل انا مع اللي خرج منا ماشي اللي باغي يكمل في الهيل والحل ما عندك الدولة فينايا وانت اللي باغي تنطلق باقي لاصق فيك البيت. سمعتو قالك انت وانا ما عندناش الحل، يعني بلا ما تبقى تكلاشي وداك الشيء، يعني c'est bien tu parles de هاد les points ولكن حنا ما عندنا ما نديرو. Ça c'est très bien. والحل ما عندك الدولة ما عندناش الحل. لاصق فيك البيت واعر بولفار ومشي طالع في وسط كارا ما ذنبتش واحد المسؤولين داروا غلط كالما صاحبي. هنا je pense ملي il s'est fait refuser مسكين كان باغي يطلع في واحد ال festival ما عرفتش lequel، ومهم كان عنده واحد un problème في واحد le festival كان باغي يطلع و ils l'ont refusé. من القلق بحال اللي ما كيصلاش وكأنه كاع الصلاة يا ولد البلاد حنا ماشي حكاره كبرنا وسط القواده وسط الدراوش وسط الحارة كاع كنبغيو بلادنا وما عندنا فيها غرض المغرب ديال طنجه الكويره والسماء عزيز المستمع اللي كيقيم الحاجة غير بنوامه ما عندنا فيها غرض المغرب ديال طنجه الكويره والسماء عزيز المستمع اللي كيقيم الحاجة غير بنوامه عنده كالراب كالراك البوب كيسلام عزيز عليه لما عاطي راه مخاريه والجوق عز عليه اللي هيب عليه ويعيق عليه بالدراري بنادم تاج جيل تاج بغاو العالم الزمن ما عنده لا شي داج وانا ملي كنقصد اللي فاهم عارفين شنو كنقصد سكانيا مشارجه محيده بلايكا وهافطه جاية قاصده لا لا حامضه سانده سانده ارى المادة مادة فرش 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 سكانيا مشارجه محيده بلايكا وهافطه جاية قاصده قضية حامضه سانده سانده ارى المادة مادة فرش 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 ما كاين ما استعملنا صاحبي. تي في هاد le son كامل اشنو عجبني؟ فرتك فرتك فرتك. Résumé من هاد ال track، سموليكس جا قال لها انا متفق معاك pas de problème، ولكن ما نخافوش اصاحبي، تصرتي علينا بزاف، تجي تكلاشي فينا، تجي سد فمك شوية، معناش علينا الله ولا كيفاش؟ وانت سير تنعس، سير تنعس.